السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بحب ارحب بكل متابعين من كل مكان، ولو اول مرة تشوفوني معاكم رانيا من قناة بيتي ومطبخي سر سعادتي. والنهارده بقى رجعت لكم في يوم جديد وفيديو جديد، وخلاص بقى ودعنا العيد، شهر رمضان ودعنا العيد، وكل سنه وانتم طيبين. واول روتين ليه بقى بعد العيد؟ ما خلاص بقى. فقبل ما ابتدي الفيديو بقى بفكركم ما تنسوا الاشتراك في القناه واللايك والشير والسبسكرايب للقناه، عشان نكبر عيلتنا الجميله بيكم يا احلى اخوات في الدنيا. النهارده بقى رجعت لكم خلاص في يوم جديد وفيديو جديد بعد ما خلصنا العيد. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه النهارده. انا كنت عند ماما، وكنا طبعا في العيد الفسيخ والرنجه والكلام ده كله، وانا في البيت عندي ما كنتش موجوده. انا كنت مقضيه 4 ايام العيد، يعني العيد كله كنت عند ماما يعني، وبعد العيد كمان. فمعلش بقى كنت مريحه شويه كده، بس هنرجع تاني لروتيناتنا ونشاطنا بكل نشاط وحيويه. طبعا اكلت عند ماما الفسيخ والرنجه، بس برضو ما نسيتش ان انا اكله هنا في بيتي عندي، عشان لازم اظفر الشقه. فانا كنت عامله فسيخ بقى قبل كده معاكم، هاخد منه فسيخيه، كنت جايبه رنجه. برضو تعالوا نشوف هنعمل. وخلاص بقى هنودع الكسل، وخدنا الاجازه والاجازه خلصت، وهنرجع تاني لروتيناتنا اللي بعد العيد. فده اول روتين ليا بقى اقضيه معاكم بعد العيد. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه النهارده في يومي النهارده، وهنتغدى ايه، وهاخدكم معايا اليوم كله من اوله لاخره. يلا بينا نشوف هنعمل ايه وهنبتدي يومنا ازاي. يا صباح الخير والفل والورد والياسمين على احلى متابعين. كل سنه وانتم طيبين، وصباحكم كله خير وبركه، ويا رب تكونوا بخير. واحب ارحب بكل متابعين الجدد اللي عندي، ووجودكم عندي شرفني في القناه، بجد شرف ليا كبير. ودايما مكبريني كده، ونكبر عيلتنا الجميله بيكم يا احلى اخوات في الدنيا. انا هنا بقى بدات يومي بالبخور، قلت ابخر كده الشقه معاكم، عشان كنت يعني قاعده عند ماما العيد كله، وجيت بعد العيد بكام يوم كمان. فكنت مريحه بقى، معلش يعني أنا ما كنتش بنزل لكم فيديوهات بقالي فتره. فانتوا عارفين شهر رمضان بقى والعيد والكحك والبسكوت، الواحد تعب فيه، فقلت اريح لي بقى شويه كده. وبعدين لقيت عندي فسيخ وانا كنت عاملاه بقى، قلت اخد منه واحده صغيره. انا كنت عامله فسيخ كبير وصغير يعني، كنت عامله كتير. قلت اخد لي واحده صغيره كده، ما فيش حد الا انا. واحمر بطاطس، قطعت البطاطس معاكم كده، حطيت عليها ملح وخل. بقول لكم تعالوا نشوف هنعمل ايه. وانا حطيت بقى الوك كده على النار في زيت، اول ما سخن رحت نازله بالبطاطس. وكنت جايبه برضو رنجه وما اكلتهاش، لان انا كنت مقضيه العيد كله عند ماما. قلت اخد لي رنجايه على فسيخيه كده، واعمل لي غدويه حلوه. انا هنا بقى بحب احمر البطاطس يعني، بطلعها الاول في مصفى، وحضرت كده منجيل في طبق، فما احطهاش على المناديل على طول. فقلت يعني لما تتحمر البطاطس وتتصفى بحطها في المنديل. هنا بقى انا عندي الرنجايه اخدتها. في ناس ما بتحبش تشويها، انا بحب اشويها عشان لو فيها اي ميكروب او حاجه يروح يعني، والقشره كمان بتطلع بسهوله. فهنا قلت شويه كده في طاسه كده عندي عجيمه او اي صينيه عندك. لو مش حابين تشوا وخلاص يعني، في ناس ما بتحبش تشوي الرنجه عشان ما تبقاش مالحه يعني. فانا مش بشويها قوي يعني، دوبك اول ما شمت النار لقيت القشره كده قبت، رحت مطفيه عليها، ما قعدتهاش كتير على النار يعني. وسبت بقى البطاطس تتحمر على النار كده. وجيت بقى هنا عشان انضف الرنجة، وكنت عاملة بنجر برضو وسلقاه. قلت ارش عليه ملح، بيبقى حلو كده زي سلطة يعني، بحب اكله كده لوحده. بيبقى زي السلطة كده، بيطر بقى على الاكل شوية كده، لما بيكون في اكل حادق، خيار بقى، بنجر، اي حاجة يعني. فلقيت عندي بنجر، قلت اقطعه كده جنب الاكل، عشان هاكل اكل حادقة بقى النهاردة. وحطيت خل وزيت وملح. هي الواحد بقى طالع من العيد مكسل، وانا لسه ما صمتش، لسه هبتدي الصيام بقى الاسبوع الجاي. فقلت اشبع بقى من الحادق بقى، من الفسيخ والرنجة، عشان ايه الواحد زهق من الاكل ومكسله اعمل اكل يعني. وانا عندي فلفل اخضر، وعندي طماطم، وعندي بصل برضو، وعندي ليمون. فبقول لكم يعني انا عندي ايه، ومجهزه كل حاجه يعني. هنيجي بقى ايه، نبتدي بقى ايه، انضف هنا الرنجة. يعني دي الرنجايه بقى اللي انا شويتها، بقول لكم بصوا شويتها بقت عامله ازاي. وهنا انا طلعت في سخايه واحده، قلت يا عشان ما عنديش حد اخد واحده صغيره. انا قلت اكل ايه، في سخايه ورنجايه، وما اكلتهمش والله برضو يعني، اتبقى لسه عندي في التلاجة. يعني انا عشان معيش حد، وجوزي انتوا عارفين ان هو مسافر، فانا مش باكل كتير يعني. فهنا قطعت الاول راس الرنجايه كده، وانا كنت سالخه بقى، حطها على النار، ايه القشره قبه كده لوحدها يعني. فبشيل القشره كده وبنضفها كويس جدا. الواحد بقى بجد يعني، من كتر ما هو زهق من اكل رمضان بقى والطبايخ والكلام ده،
طالع من العيد مش ملوش نفسي ياكل طبيخ تاني، عايز اكل كل يوم رنجة. انا بحب الرنجة قوي بصراحة، اكتر من الفسيخ كمان. بس الفسيخ عشان انا عاملاه في البيت بايدي ونجيف. ولو حابين تعرفوا الطريقة، الفيديو موجود عندي على القناة، موجود في طريقة عمل الفسيخ. بيبقى نجيف كده ولحمه احمر وجميل، عشان انا اللي عاملاه بايدي. والله والراجل بتاع الرنجة ده انا جايباه من عندي هنا من الشارع، ضحك عليا. يعني انا قايله له عايزه البطارخ ناشفه، اداها لي طريه. مش مشكله، يمكن دي بس عشان في رنجه تانية غيرها، يمكن بقى دي زلة حظي كده، عشان انا بحب البطارخ الناشفه. مش مشكله، المهم ان فيها بطارخ. الرنجه كانت ب 120 جنيه، كانت غاليه جدا. يعني هنا بقى رحت منضفاها وشايله الشوكه كده اللي في النص. وبحب انضف كده البطن برضو كده، او اي حاجه سودا وفي كده بيبقى شوك رفيع كده لازق، فبشيل كله بالسكينه عشان ميبقاش فيها شوك خالص. وبشيل بطنها برضو بنضفها كويس جدا. انتم مهم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. ولو اول مره تشوفوني، معاكم رانيا من قناه بيتشو ومطبخ سر سعادتي. ولو لسه ما اشتركتوش في القناه، انزلوا اعملوا اشتراك ولايك وسبسكرايب للقناه. لايك وشير وسبسكرايب. انا هنا بقى قطعت الرنجه كده بعد ما نضفتها خالص، قلت اقطعها بالسكينه تبقى قطع صغيره يعني. وكانت اكله حلوه والله برضو تغيير. والواحد بقى تعبان بقى طالع مريح من العيد، مش قادر يقف في المطبخ يعمل اكل. بس خلاص بقى هبتدي الصيام الاسبوع الجاي، وهنرجع تاني للاكل برضو والمطبخ تاني. انا بقى بعمل لكم روتين من مطبخي الصغير. بس الحمد لله، اهم حاجه الرضا بما اتاه الله لنا من فضل يعني. فالحمد لله لازم نحمد ربنا على كل شيء، وعلى اي حاجه ربنا اداها لنا يعني. مطبخي بقى صغير شويه كده، انتوا عارفينه متواضع. فبعمل لكم روتين بقى من المطبخ النهارده. هنا بقى رحت مقطعه فلفل اخضر، بعد ما مسحت السكينه عشان السكينه كانت كلها زفره كده، مش عارفه امسكها ولا اقطع بيها. قطعت فلفل، قلت كفايه قرن واحد اللي يكون حامي. وقطعت بصل برضو على الرنجه. ولو لسه بتتفرجوا عليا وما عملتوش اشتراك للقناه وما عملتوش لايك، اعملوا لايك عشان نساعد الفيديو على النشر، ونكبر عيلتنا الجميله بيكم يا احلى اخوات في الدنيا. بفكرك اهو، تنسي الاشتراك واللايك. ويا ريت كومنت كده بقى كده، يعني اي حاجه، ايجابي سلبي، المهم انتوا تتفاعلوا معايا. التفاعل كويس يا جماعة يعني، بأي حاجة يعني. فأنا حطيت ليمون بقى على الرنجة، وحطيت فلفل وهقطع طماطم كمان. فأنا بعد إذنكم محتاجة التفاعل برضو، التفاعل مهم بالنسبة لي. يعني عشان القناة تكبر بقى كده يعني ومشتركين يزيدوا إن شاء الله، ونساعد الفيديو على النشر. فالتفاعل مهم يعني، اللايك والاشتراك والتفاعل برضو بكومنت كده ولو بحرف، بأي حاجة. يعني انتوا لو شايفين حاجة سلبية قولوا عليها، حاجة إيجابية قولوا عليها. انا عارفه ان في ناس بتتفرج في صمت ما بتكتبش، بس يا ريت تكتبوا لي اي حاجه. انا مش هزعل يعني، لو في حاجه ممكن تعلقوا لي عليها، علقوا لي عليها برضو، بحب رايكم. وتشاركوني برضو، احس ان انا معايا اخوات كده وبيشاركوني في كل حاجه يعني في يومياتي. انا بقى خلصت الرنجه والطماطم والفلفل والبصل والليمون، حطيت عليها زيت، وحطيت برضو خل على الرنجه. بصراحه الاكله دي انا بحبها، مش بزهق منها. يعني لو كلتها كل يوم مش بزهق منها. اكله بجد جميله. ومش بقف كتير في المطبخ، بس متعبة. بدوق هنا بقول لكم الله الله. بجد جميل. يا سلام على الطعم. لا بجد كانت جميل. انا نسيت البطاطس بقى، قلت اروح اشوف البطاطس وبعدين ارجع اكمل. البطاطس هنا بقى كانت خلاص قربت. انا كل ما اجي اشتري بطاطس بقى، مش عارفه الفرق بين انها بتتحرق ولا ما بتتحرقش. لقيت واحده بصراحه واقفه قالت لي لا، البطاطسيه لما تلاقيها مصفره من جوه دي تحمير، لو بيضه مش تحمير. وفعلا رايها طلع صح. يعني لما تقشري حته كده من القشره وتلاقيها البطاطسيه من جوه لونها اصفر، تعرفي ان دي فعلا تحمير. فقلت اقول لكم معلومه بقى كده يمكن تفيدكم بحاجه، بدل ما انتوا بتدخوا زي كده. ما لما باجي اشتري بطاطس وكل شويه اسال البياع هي دي تحمير ولا مش تحمير، وساعات اجيبها تطلع مش تحمير وبيضحك عليا. فبصراحه الست دي فادتني يعني، كتر خيرها. بقيت بعمل زي ما قالت لي وطلعت فعلا تحمير.
وبصوا لونها ذهبي كده وما اسودتش ولا حاجه. بحطها في مصفى الاول تتصفى خالص من الزيت، ومقرمشه كده وجميله بصراحه، طلعت حلوه. فقلت اسيبها تتصفى خالص، وبعد ما تتصفى اروح حطها بقى على المنديل. مش ما بطلعش البطاطس من الزيت على المناديل، لا ما بحبش اعمل كده. جينا بقى هنا عند الفسيخ. انا اللي عاملاه طبعا، ده مش شارياه ولا حاجه، ونجيب في البيت يعني. طالما حاجه انت عاملاها بايدك يعني حاجه معفنه بس نجيفه. عشان احنا اللي عاملينها في البيت بايدينا. فهنا بقى قلت اقشر القشره الاول كده اللي بره. انا قلت اشيل القشره كده وانضفها كويس جدا، وبشطف كمان بعد القشر عشان لقيت بقى ايدي هتتملى قشر وحاجه افتح بطنه كمان. لا قلت قبل ما تفتحي بطنه يا بنتي، لا يا بنت الحلال روحي بقى ايه كده اشطفيه على الحنفيه. ايوه عشان ينزل القشر كده منه، عشان ما يضايقنيش بقى والقشر يجي في ايديا وهتخنق بقى، لا كده انضف. بصراحه حلوه الطريقه دي يعني. انا قلت بعد ما اقشر القشره من بره انزل بشويه ميه كده على الحنفيه، هيبقى اسهل لي كمان يعني واريح لي. وانا بصراحه لما باجي يعني انضف، يعني هو الاكل حلو بس تنظيفه هو اللي صعب بصراحه يعني. تنظيف الرنجه والفسيخ انا بحب اكله، بس التنظيف بيبقى متعب جدا. بس طالما الحاجه بتحبيها طبعا لازم تتعلمي ازاي تنضفيها عشان تعمليها بالراحه كده وتطلع حلوه. فلقيت الطريقه دي سهله في التنظيف، شطفته على الحنفيه ونزلت منه القشر، وايديا نضيفه كمان كده، فبيبقى سهل عليا ان انا ايه افتح بطنه كده وانزل بقى اي حاجه، الملح اللي انا كنت حاشيه بيه اي حاجه. وهوريكوا لحمه دلوقتي، بصراحه كان طعمه تحفه. كفايه ان انا عاملاه في البيت بايدي. ده دي الصغيره كمان، ده انا عامله اكبر من كده. ده انا قلت ما عنديش حد طلع لي واحده صغيره، بس كده كفايه على قدي. عشان ايه انا بس اللي هاكل. ونضفت بقى بطنه كده خالص من اي حاجه سودا وملح اي حاجه يعني. انا بقى لازم ايه بخاف من الشوك برضو كده، وانا لما باجي انضف بشيل الشوك منه، ما بخليش فيه ولا شوكه. مين زي بقى بيعشق الاكله دي؟ الاكله دي انا بحبها جدا. انا هنا بقول لكم بصوا نضفتها كويس قوي، بصوا لونه اللحم بتاعه احمر. وهلمي بقى القشر كده في كيس. وهنا بقى بقول لكم بصوا انا نضفتها ازاي. عايزه اوريكم اللحم بقى احمر ازاي. الاحمر ده تلاقيه مستوي كده ويعني خلاص مظبوط. هو بيقعد اسبوعين بس بيستوي، بتاكليه على طول. انا كنت عامله قبل رمضان وعملت بصراحه، اشتريت في رمضان وعملت تاني. بصوا بقى اللون، بصوا لونه حلو ازاي. لما يكون احمر كده لحمه بيبقى حلو قوي. قلت اقطع عليه بصلايه، بصل بقى هنا خلاص. جيت على الاخر وعينيا كانت وجعتني بقى خلاص، مش قادره افتح عينيا لان عماله اقطع بصل من الصبح. جيت على اخر واحده بقى خلاص البصلايه اثرت عيني وجعتني قوي، مش قادره افتح عينيا هنا. انا هنا بقى ايه خلاص قلت خلاص كفايه بقى كده مش هقطع بصل تاني، لما لقيت عينيا وجعتني قوي كده. وقطعت ليمون وقلت احط عليه زيت وخل برضو. كانت اكله جميله وحلوه. عشان ابتدي بقى الصيام بقى الست ايام البيض. لسه ما صومتش، هصوم بقى الاسبوع الجاي. كنت مريحه كل ده. انا هنا مش قادره خالص افتح عينيا. البصل بقى ايه بقى عينيا خلاص وجعتني قوي يعني. بس يعني خلاص بقى انا خلصت، كانت اخر حاجه. بقول لكم خلاص مش قادره. هنا بقى انا حضرت الاكل، وكنت عامله بقى ما يحلاش بقى الاكله دي غير مع عصير برتقان والليمون بقى والحاجات دي. ما رضيتش اجيب حاجه ساقعه بصراحه، قلت لا طالما عندي برتقان. انا بحب البرتقان افضل من الحاجه الساقعه كمان. رحت عامله لي كده شفشق عصير برتقان ورقي نشف، بقيت عماله اشرب كل شويه منه. بس طعمه جميل بجد، انتوا عارفين انا بعمله ازاي، عملته معاكم كتير قبل كده. فرحت عامله بقى شفشق كده عصير برتقان بلدي فريش في الخلاط. وهنا بقى ده الفسيخ، بقول لكم بصوا ده اكلي النهارده، وده غدايا يا رب يكون عجبكم. والبطاطس هنا طلعتها وحطيتها على المناديل وعليها ملح وفلفل اسود. وده الفسيخ اهو، بصوا بقى حلو ازاي. البنجر بقى بيطري بقى كده على الاكله دي وانا باكل كده. وهنا دي الرنجة عليها طماطم وفلفل وبصل. وده اكلي النهارده، يا رب يكون اكلي عجبكم. ولو وصلتوا معايا لنهايه الفيديو عجبكم ولسه ما اشتركتوش في القناه، انزلوا اعملوا اشتراك وفعلوا زرار الجرس، اختاروا الكل عشان يوصل لكم كل جديد.
ولو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير لاصحابكم وكومنت حلو كده عشان نساعد الفيديو على النشر ونكبر عيلتنا الجميله بيكم يا احلى اخوات في الدنيا. وانتظروني في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي، مع السلامه، توحشوني.